حلو الموقف ده. قوم عامل بقى رف اصفر، موف اصفر كده ابو رايق. قوم قايل مثلا اول مره اشوف الموف ده، اول مره اشوف الموف. يعني انت شايف عاملينه مع الاصفر بقى الكرتون اللي هو دي العصفور ده كده. لا ده طبعا الكرتون ايه هنا؟ اصفر كمان. ما هو الاصفر الجمالي. انت عارف الموف دوت كمبيوتر بتتكلم من ده. اه اللي عندك. انت اللي عندك ده محمود. محمود انت كام سنه يا لما يا عم خد بالك ايه؟ خد ايدك يا طلال. انا بعلم البياضه وانت ما انتش معايا خالص.